اوكي سلازي ابز حلف كلاس بزعبا ناي مايكروسوفت اكسل إنا تماهرنا نيرنا اب اكسل كاز استفالالي داتا استفالالي سراحات كلهم درجة فريقنا يكون تسباي قبل حلف كلاس نعنا بلل زبالة اب نجمع كلاس حلف زبالنا يوم زيوم يميرو او تو مايكروسوفت اكسل روس دايم معهم ويتفقهم اليوم كلهم زيوم كسام سكرنا كل حجزكم زخير كساب سيمبل داتا انتر ميروكم يري اوكي حكيرو إذا simple data enter ميراكم يري تحرون custom view رينا نيرنا تحرون editing my data formatting مالت حبر مالتي كالي يوجد formatting مالت print زي sport ويهون understand characters of Excel form رينا سمالت نتايو نعملت اب Excel اوكي اب Excel نتايلو ناي بعدو تاشمولو نعملت text تصحف تفنكا نعملت اب true إذا انت صحيفة اما اخر يتصحفه يسي اما اخر انت دا نمبر صحيفة او وصل نفتحالي وسطه انت دا نيم صحيفه اوكي افتي نتي تريودهم نيم بيما نايكفال زخا اب صغاماي انت دا سيمبول كوين خاني اب يما نايك اما خلاي كفال ناي نات كاشيتي تصحفه كازتي نات كاركترز ناي اكسل مالتي نراك انا صافي زبزح تاش ميكون قال انت دا ارينا relative reference and absolute reference زلونا نامنت كلتا نجار له مبزحتي جزء بزعبة relative reference كرينا أوكي سلز انتهى لكم نعمل عبيت داتا هيدوكم عبيت داتا نبل something كان نعرف اوكي ابزي كان example امسي مالكم نبل زحرف كلاس نبذل لونا ابزي كوزرتات لونا نبل يسزيس سلازي أبز بعدم كن بالكلنا نعمل دمرنا زي مكرر كلنا يخوين لنا أوكي سام نصحف حكينا سام نصحف ميرنا سام نصحفنا ها نورمال أبز لنا براكت بس براكت كفيتنا ها رجع أبز له أبز سام نصحفه ويبقى توتال أوكي سو أبزي دمر كركو كله هنتايز دكاميرا يخوين له سام بالأبزي براكت كفيتها اوكي نايزن دمر هابن يبلون حكينا شو براكي في عزو كم زنير اوكي سلازي ابز انترنت الهاري مي تدمري وهابني تدمري بنزل خاني كم زغيرنا على نور دنيرنا اوكي يسي اذا حكي منالبات اوف كورس كم زغيرك كسرت خيلها انت لا تخيلها تقبل تدلي ما بلك تزيد لخان كم زعينه تقبل بطريقه ديفرنس كم يسرح من فلات ابزكم هجي نزا سيل زي نزا نورمال سيلكت هو سيلكت يسي سيلكت مش غبركم ما ابزا كيركم اي سيلكت غيرنا لنا ابز سيلكت غير له نزي سيل زي اوكي ابز له شو انت يبل ايكوالي لي سام تدايله اوكي سامي له اوكي استايدني براكيت علني سامي له براكيت كفيتي اذن اوكي كنترول طريقه سبب زمس بركوها تجي كنترول انتر تدا تقيتي لو دراج مغبار يلين تحت كنترول الى انتر تدا هاريناي انت يمتي لي ولم تمدمر داتا عابي بزلوكم انتر لكم دراج سامي لكم كم تقبلوا لكم اوكي زنكرا ريلاتيف ديفرنس اوكي زي ريلاتيف ديفرنس تركب تخونك حاجه نجر مسرخبك كنترول كلاس انتر هارينكا بمولو بيج داتا انتر عليك كوين ناي بمولو مدمر يبقى سو زي ريلاتيف ديفرنس بالجامعه قال ابزي فايل ان دراج مانزس فورت ويهم اوف كورس دراج نمبر بيس كاستم بيس ونت فورت ويهم تماهرنا نشته دغينو له خبزي ابال بو بزعبا شورت كاتس بزعبا شورت كاتس نشته كزراربكم ويك اكنبركم نالبات كلكم تفورت ويهم كوبي كنترول سي كات كنترول زد بيست كنترول في زيوم كالوتنيوم انت لديكم كن انا عادي داخل نصدركم شجر يقولوا لازم احنا بزعبا كومبير تو سايد شيت سايد باي سايد وند إنا نيرنا كنا كلتشن 10 نبينو كلتشن 10 شيء ومن تنو نبين كذا لازم تحرز انتي نخري نحنا بزعبا لوجيكال فانكشن كرينا مالتي انتي مالتي لوجيكال فانكشن نحسب لوجيكال فانكشن كسرح تدلي داتا يلو خايفونو نبل كم دي معينات
كم زي معينات logical function اوكي زلكم كسر انت عليكم سيدلكم سيدلكم السهم دليكم مودلهم زي انكم توستوا زيات وستوا زين فايل زين كوبي له اوكي ناب حدا سبيسيفيك بوتا وسدني انا فايل له نيو ريد جي نيو مسكركم ابزي نورمال كنترول بي له از ابزي يعبيو ابزي يعبيو يكون نحسب الكلام هذا اوكي بس logical functions بحالها بإكسل انتايو أبزنتر علينا logical function نعمل يكون equal على نفسي أبزخاني greater not equal okay not equal أبزخا greater على أبزخا greater أو equal على أبزلسان على أبزلسان أو equal على زيهم أبنانا comparative operating تبعي لمسوع مالتي لك عند حسب تخال نفسهم form نزد mathematics بشرح كلنا equal not equal greater than greater or equal زيهم كلهم comparative operating تبعي لمسوع مالتي سلازي كتصفحه ويكاب تكست ملك خصحافة تقولنا كا equal لنا not equal لنا greater than لنا greater or equal لنا less than or equal أبزنت الآخر نحن انتهينا من زلنا أبزخا نمبر صاروا لنا أمد 4 5 أو 5 4 5 كذا سلازي إذا logical function يسرح لك حق الرأي اللي كنت تقولنا كنصرحهم كلامنا حكينا سلازي أبزل logical function ناتي أبزلنا الله بمسيره هذا نحدش تكست وسيدنا زوجله أبزل لني أديك إن شاء الله بتكلم أبزل عن سرح ده زوجله لازم equal ترى إليه أوكي 45 وراي 45 أنت ده معريو إلى نس 5 أوكي حد معرن تقولوا يس معري يخبرني فورست تروح خبرني حكينا ترى معرن زي كوين خاف فورست كم زهبن خسر رح معرن لازم أبزن ترى إنتريلي إذا سيت بلد لها جيجا أي بصحيح اللي نهال نعمل اليوم أب logical function وك فورمولا ناتك كسر رح كلها زي اللي كان نزل لك حسب هو نايكين يعني إكسل ماثماتكس كسر رح كلها بصفوف كسر رح بدليل قد زي كان نزل لك فورمولا نورمال فورم يكون عندي كامي 4 سي معرى مسبر كامي جيجا مفاهيم نقدر نحكي لوجيكال فورمولا مالتي اوكي لازم هاي كلهم تركز عليها بشهاده كان هذا كلام ثاني اوكي ابزخا هذا عينه يكون الى 4 5 اوكي معرى يكونن نحن بدنا نحجي شفتينا معرى يكونن مس 5 انتليها اوكي انت يس معرى يكونن خاطر فريده مالتي لازم بخمس ملك كسر انت عليكم اكسل متاك سرح يخلون كورب اندرستاندينج كورب نتايو كومون جريتر ذان ديالنا 4 5 5 يعبد ديالنا يبلو حكينا جريتر ذان يكون بجيب لكم 4 5 كان sorry this one the greater than this is the sign of greater than حكينا greater than بس 5 انتنا no اوكي بخمس كل ملك جاب كسر روت كوديكم ما بعد انا حلف كله أبزي greater or equal علني نعمل 4 5 كون 45 أوكي معره greater than or equal كتحطهم كا greater or equal كده with 5 طلعنا ويجي لنا false أوكي أبزون كونه equal 45 with 15 45 greater than with 50 pointer اوكي ابزولكم موبايل من اسماء النمط لازم استراحه دون كذلني 4 5 زنام نمبر قطري هي يعني زكونه لازم زخا ماينس اور ايكوال كل تخينيتا زي ماينس علني بس ايكوال علني with 50 اذا زكونه وصلت فوت تراح من يسرح انت يسرح انت تربو لكم مفروض فشت اقعد داس ነገር አይኮነን ተባחות ግን ገለ ሰባት ኢኳል እንታይ ምዃኑ ግሬተር ዘር ኢኳል እንታይ ምዃኑ ዲፎልት ትሉ ስለትኸዱ ኣብዞም ሞድ አንደርስታንዲንግ ኩሎኩም ኣሎ ኣብቲ ኪቦርድ ብዙሕ ተጠፍአኩም ስለ ዝኽእል ማለት ነው ኦኬ ካልእ ከረዳ ኣይኮንኩም እዚ ኩሉ ብዓይንኻ እውን ትፈልጦ ኢኻ ካልእ ግን ብዙሕ ነምበርስ ወይ ከዓ ዓበይቲ ቁጥርታት ኮይኖም ክትሰርሐሉ ከም ትኽእልን ካልኦት ናትኩም አንደርስታንዲንግ እቲ ኮምፐረቲቭ ኦፕሬቲንግ ዝበሃል ማትማቲካል ኢኩዌሽን ክትፈልጥዎ ከዓ ይድለይ ማለት እዩ ኦኬ ኦኬ ድሕሪ እዚ እንታይ ኢና ክንርኢ data validation علينا اوكي data validation كان تاي يسرحوا فبزحتي غزي انت اب اكسل نسرح كوينا
نحنا سيلكت جبرنايو تكست كنصحف تخوينا وي log out صح زون بوز تشمي كونه تم تقولون زباكم أنا نوركم داتا فاليديشن مبزحتي جزء أنت يسرحوا نسخوا مع إكسل كسر أنت راكمكم نعمل فايلان وود إكسل هذا إكسل كده نرده زخوا نقول لك تسحب أنت على ليها عند له عملت كسر اللي إذا حصلت وده أبى عند له أوكي حاجة أبزل تدعى اللي كوينة مبزحتي جزء داتا فاليديشن أنت أنا حدا سلكت جري اللي كوينة يبزي نحدا سلكت نزل سلكت زي أب داتا أنت داخلنا أب داتا فاليديشن زبل أبزل لنا لازم نزل سلكت جري كذا له زي داتا فاليديشن جبر اللي أنت ليه أوكي أنت اللي خلنا خير بنفسي زخون أنت دا هول نمبر راح تحفظ من سلكت أريا معناتي سيلز هول نمبر راح تحفظ له أنت ليه نمبر انت انا عملت تكست لينجز انت اخيرا تكست لينجز عملت ابزل له حدا تكست صحافه ناتي كاب اربعته كساب حمشته فيديوهات وي كساب شدشته فيديوهات من علي الى صحيفه مثل ابز تكست زخونه تكست نمبر كان مسبار صحيفه كان قصر صحيفه هيك كده نعمل اوكي ليه بقى ابز انت قصر صحيفه كوينه اوكي كده ها ونتان بلاش يزرو قصري اوكي ابز انت قصر صحيفه كده ولا انت أربعة تصحيح له كان إذا سي إذا ديستراكتيف مهناته إذا أبداتا فاليديشن ناتنا إذا سيرزي زي كتكست كان كتصحيح هاي كلمة إذا بنزله أنت دا تكست كتصحيح كوينة كاني كسب شديش تصحيح في خيله كان شديش تندعلم كتصحيح هاي كلمة عملت إيه فاش كان تبصر عنش زين كان شديش على التكست كتصحيح كم زي كده ينقرأ كمان اليوم توم داتا فاليديشن زبالهم تلاقيهم بنمبر تلاقيهم كأب استفلا على مركب كتصحيحهم تلاقي مالك أبز جد لايك صحيح لي نعطي سelection area نعطي select جري نورك بوتا نعو يزمرك أنت لا select زي جورك أبزي أم select جورك ونرى أبز جد لايك صحيح لي أوكي فلازم إكسل بخمسة select تري أنا اللي مرك على جزء حاجة بس نقدر يكون of course default ولا كم لك تفرق أنت مالتي كلنا أوكي لازم زلفه كلاي أنت أبز خيره بزعبة text function لنا استوعبوا text functions خشوف زي ده سنجر text function كان تايسره نابنت نحسب حكي بوزح داتا لنا بوزح داتا إذا بوزح داتا نسخة صرح زلها نابنت زين تيرك معلومات تلاقيش تشنو كيف إذا خير وصل لي دوكومنت كذا مثلا كورس نابنت بيت داتا لوكم كم زي معايا اسماء تحسكموني نسجل من هذا بوتا كوبي دحين كذا بوتا نكتبه اوكي لازم زين تدعي لي كوينه أنا صرت الشيت خلاص زي إكزامبلز أوف نعمل كذا زي شيت زي كريه خيله رينا ميله أبز استوعبوا رينا ميله تحول كريه خيله نعمل كذا زي text function كم صححكوا بكاني text function لك صحوا لي text function مهمة حرام أي لكم أبز أنت ده أنا عملت زي لازم لي أنا بزح دوكومنت زي logical function إذا صحيح text function تستخدم له كم زيوم عين الدوكومنت اللوني أسمعنا هيز بزحزو نزيوم كوبي له سيديو مالكو كوبي نبي نبحث specific بوتا نبي بوتا أبزله أبزي paste هو لومي كنا نقول أنا control paste نبي copy paste عشان نتاي لكم
حالة جزء أب مايكروسوفت وورد أب إكسل كنسرح كلنا كابيتال ليتر جبريو سمول ليتر جبرلي قلنا نسرح هنا هنا سوفت وير أب وورد دوكومنت أقول لنا حكينا أب إكسل جن كم يقدر نسرح نعمل أنا كابيتال ليتر كنسرح أنت ده ليس كم يقدر يسرح سلزي بنجزي خير وسد أبزل عملت أب هوم تزخيل نري أب هوم أكال أبزل بيلو تكست دوك ناتكم كابيتال ليتر upper case small case سبحان الله حكينا أبزل يلهم كم سبحان أوكي لازم بعد هاي خاطر أبزل insert إلى مرة وكذا نيجي نذكر دعنا أبزل خير له أبزل مين لنا أبزل ترين لنا ترين أبزل بروبر لنا بروبر أبزل أفر لنا أوكي أبزل اوكي ابزخ لوير علني اوكي ابزون تخيلكم انت لانه كان بزح حاجه داسي كون هنبركم انه يكن ازلني لازم تحقق بالرجال له لازم سلكت غيرنا وكما بس انت الفوتو نشتري حبركم هنا هذا استناس لازم انا كورس ممكن اجي في الماتريال بس خيمه بس ان انا حجي النقاقي نقدر وردنا يمزجيب ابزي احنا بصراحه نكال لازم ني ابير اساقيلو اوكي جن بقى قلي بعبي قلي بيشتغل صحيفون عملت بي بعبي قلي والله بيجا بيجا بي بعبي قلي والله زي ولا تصحف اديامي صحيفون زي راك ما له قلي شيء يعني يشتغل يوم يتنكر رايكم اوكي ابزون اديامي صحيفون ابزو اديامي صحيفون له دغنا اديام كانوا يشتغلوا ابزون بهبلهم غير صحيفو من بهبلهم اي بغادول صحيفوس إيخا بجيش صحيفوس زخونة سي ناتكم باراجراف فورمات حازنا له سبوق أيقونة اسكمني لازم فورمات كحز درابة نتاعنا درابنا ونك حياة نتاعنا نصرف لنا أنا فورم أستوعب المدل أوكي سؤال تاير جل لقانه نزل صحفة زي أبزون جيجا بس يمولو كبرم كفر أوكي تمام لازم تريم انت يشرحوا صحفتك نتكا نعمت ودها خم بيقرا صحيفوس كم زريا مهركا اسلمتا تبقى قري صحف كاي كون انت مزلنا اوف كورس انت اذا اكسل بعلو فيكس كجبرنا يخلي انت احنا نات فورم فلت كوينا مالتي لازم تريم انت يزقدر نتكا صحفتك ان اورجانايز زلو كان زي تمحيش زلو صحفتك نبل عام اذا تاخذ لكم مثل ما ميت انا كنت بيتسب مزقب زحازه الحوس سبل انت وينه فيكس دي جوجل بوتو يتحزب مالتي اوكي لازم يخوني له تريم تدعيله تريم سوكو تكست ناتي تكست هذا نيبل له نزل تكست زي له A2 مالت زي ابيل اساق زلو حدث لزلو نكون بلنا شو براكت كفيدي براكت درعاتي انتر طيب انه ابيل اساق كم زيت صحيح له لان ادم مش تتويد له ازازيت مش تعرف على تبو بحبرهم متحدث تبو له كبرهم من حوسو سيلو اوكي ابيل تسغم يقولون اتي صحفت ايرون ابي جن اب يمانا نايتي تكست جن هتحيز اللي هذا لازم نقول لهم ترى بشوت تقول عشان كلهم وصيهم دلو نبدغ نوشت تيوم على نعمل اديان وصا ينيرو نوشت اتي نيرو زي فيكس ايكونومي نيرو اجيكن تاغيرو فيكس غيرو ማለት اوكي كاب يساك مرالنا كان اوكي نجي نشوف كلهم جيم حوسو سيلو لما اخذ ندحريت ولا يكونوا اذا انت يسرحوا لك مسمر يتحس بعبي صحف بنيشتي صحف اي قدسون انتي نقبر مسمر اتيم وصين زنبرغن او وشت مسمر يتو مالك اوكي ازي بروبر كان انتي يسرحوا بروبر كان اتي قداماي فيدل نايتي صحف ناتكا اي يقولون نعمل A B Y E L لكن A B بعبي صحيفهم بحرواي له دغنا A اديام بعبي صحيفه لا T بعبي له anyway نعمل اديام يلو A شيل اديام ناي اديام بعبي صحفه عامل زبزو لخا بعبي صحفه نعمل T زلزي مشتي من برا تبدا انا ميتا كان حسب اوكي ابزون الياس علني الياس كا بنشتي على تبو كيبروم زلون كيبروم بنشتي ترى غيرنا يوم اوكي نبدا سلازي يخون بفور اوكي بس
حج ازي كنتم توصلوا اذا نايترين كنتم توصلوا نزسي كلهم فيدلات قدامي فيدل زي قدامي فيدل نايتي صحف كابيتال ليتر جبر لي خالد سمول ليتر جبر لي الحمد لله لنا بروبر ما يخونينا براكت نعطو انتر ابز مسكن حجي حكي اي ابز بن اشتهلا ابز بن بعباي اي بعباي سني حسا جميل بعباي غيرنا له اوكي ስለዚህ بمولو قدامي فيدل معنا تكست እንታይ ይገብሮ ናብ ዓቢ ጽሕፈት ማለት ኦኬ يسي كل جزء تيوم قدامي فيدل نعمل تساقاي انتدالي سمو بيكا تسمى انتبي تين نايبوي تين كابيتال يتري بوغو مالك اوكي تسخى اثر كيس تباهي الخطوة اخر نعمل صحفتات ناتكان تدع كلهم بعابير بوغو دليخا سخى يكون تبه اكتر اوكي بس اوكي افهم نزل تكست زوسد بس شيفت قريتنا እንደገና انتر زخاني بمودوسي ناتي ابيل اساق زلو ابز بنيشتي باش مزنبره بزخاني كابيتال يتجبرله كلهم تدلكا دراك يدرو فشوت اوكي وربطان اسم زلو لوير كازنا اسه بنيشتي صحفه يكوال لوير اوكي بس براكيت خطت اوف كورس كل ጊዜ ላይ ማትማቲካል ኢኩዌሽን ናትና ብራኬት ከፊት አለኩ እንደገና ቴክስት ይቦ እንደገና ሽፍት አጽይካ ብራኬት ኢንተር ዝኻኒ ኩሎም ብንሽት ይጽሐፈው ማለት ነው አስናይ ኩሎም ቃል ኦኬ እዚህ ዝም ነው ኦኬ መብዛሕት ጊዜ ክሰርሑ ከለኹም ጽሕፈት ከም ዚገን ጽሒፎ ወደይ ስለዘይ ተማሃረ ትብሉ ይብልኩም እንደራ ከነራአዮን ከመየርኩም ክሰርሑ ትብሉን ባይ بقدر زبالة ነገር ማለት ኦኬ بعد سواء بحسب ولا حاجه حسب ولا حساب دي اوكي سو نبدا مش حساب وبيكسل ده لما تريده data date لا date the date functions اوكي date function مبزحت زي انت ده مسقون اكسل ناتكاسي ما عرف عنده date function مالت انت انا عملت كم ممهر ولو من اكسل تاك سرح كم مفرد زخونا ناتكا انت علينا نعمل ان يسام فوكسن داتا سيت ناي ادت ناي معك كان ابو نعمل date function سيدم زي ما له of course انت ايزي سريح يمس بزر لهم در ابزغا مهنا تكست كما يقولون وزن ابزغا اوكي انا سيبوغادول سابع بينا كلهم تزي ابزغ تداليهم كلهم now date عدد كلهم يقول يوم تزح قللت يوم of course زين انا بنسين اوكي فشوت انت انا عملت توداي لو ما عندي عدد كندي السيستم نايت كمبيوتر سلازلك ابز شجري بعلم كم صار كاس بزخيب ولا فضلت لها كورس دينا ابزنا عملت ايكوالي توداي انت صحيفه اوكي اوكي ايكوالي يكون توداي صحيفكم بس براكت انت خفيتكم براكت عاتكم بس لو ما عملت كندي مقانين ولا شجري ناو انت اللي ساعات كندي على كل نجر تفضل تخلي يصير نكاون تفضل تخلي كوني كمالكم ناو اوكي بس ازغيكم براكت ها لمتى كم زيدين حجي مزحت جديد تبغى عن اسبوع سلازلي ترى خير جدا انت ساعات كندي عبر ثلاث كندين عم تمرت كل نجر نعطيك نجر من مالتي دايسون ما متعبزي بعد علة كبير له كورس معلتن علة عمتن تاريخ هذا كلهم تلاقي وحي هذا تلاقي ييرس هذا تلاقي ديت هذا تلاقي نجر نخيل حسكمني اوكي بس حاجة داسي كنا في زمان ما يدرنا كورس كم زسرح المفلات تقين نمبر يكون يكون داي تراعينا اوكي دايس سوري يكون داي باس براكت باس كات
كابزيوم سي كابز على 10 ور 10 روتيشن 10 شعرتنا له انت دا معالت ترحا بيني ليو بس معالت على 10 روتيشن ولا اسكمني ابزخا نابنت مانز دبي يخون له مانز دلايله اوكي مانز هذا كابز زلو هنا مانز بس ابزل تكست ترى براكت عسي براكت كفيته انتر مانز نبقى ور 10 روتيشن ور 10 سلسله زبالو حل حكينا كومون عامل هذا يرفع لكم كاي اوكي سوتا بيجي العبي نجار يكونن كورس مكتوب لكم اوكي احنا زي نرنتها لنا protect file in password قبل كده زي ده حنسيف نجبرها لنا protect نجبرها لازم قلنا قال نجار له ابزي سحبكم وترفقكم عن الشيء ابزينا بنت استنبي سرينا بالكاس ابزي سحبكم ابزي له انا عايز الرايين اسكم زيراكم اوكي نعم التيبل سيراكم compare sheet ريهم custom view ده مالتي custom view مستوعب أبزي لين يسحبكم من يرتان تلاقي لكم كن سيدلكم على إذا دوكمنت زلكم صحون get أبزي كان topic get أحسكون على له table على of course basic table على لكن sort ماله get custom view كن أرانايو أوكي لازم custom view كأنت يسرع custom view أوكي نعمل إذا تدا وسيلنا يو اوكي ناب حدا دوتك نسرح البيت نستزلنا ابز خيرنا حدش فايل لنا نورمال ابزي شيت نسرينا نزل شيت زي كاستم اي ثينك سو اي دونت ثينك سو زي اوفيت كي بيجلاش شيء على حدا فايل سنكوف سزلنا كوز نكفتون الان ابز لكم ليش ابز لنا نزور الموضوع نيتان طبعا العصر هذا ناب إسراء سيشن من كده اوكي نزقها اكثر من كده نيتان كرايس كده نسميها اوكي اوكي سيلز بس نجي انت اللي زادك حجي كاستم فيو انت معناته نعمل برزنتيشن تقول تكون برزنتيشن نعمل حاله سرحتني هون كان يحدد لك زغون كان زغوز زغوقا تشوت نبرت عبدلك كندي شيء نبرت عبدلك ناتو ايميل ويكا ابتنات كمبيوتر يستمز جوجل بعلمه بيزيهم تحزق انا عبدلك مران كولج كله يغير خمسه بس ما جرش تدخل يغير سبسار نعمل كريتو كلها بس هذا صح كذا لو سبعين تايب لك نعاي نسناتي كامبان وين نسرح السبات لزلنا انتي تشيتو من انتي نبرت تشيتو من كندي تشيتو من ترى حرقين ولا كايخ اوكي بس خاجن اونرز لزخون كاويكا شات ايس لزخون كاجن كل دوكومنت لك من جزيو انتي تجزيو انتي تشيتو ايميل نايت زجز اسد كل سزلك خط احتياج ابتجن انت انا عملتون تاخذ لك كيف راح انت نشيت نقدر كندي نشيت اي فرق مثل لك هاي تجربه تقدر محل نقدر باكسل ما تكذب بحثر زي اوكي سو زي كاستم فيو نقوم يستعملنا ابزل لنا انت انا زي بمور ومسلك جريا وما يعني نا كاستم فيو نا فيو الفيت ابيو كيدي زي كاستم فيو كذلك ابزل اد الكي اد سيبات ابزنيم كوبين عملت my list اوكي my list اذا انا سلسله حضر له انا زي list نعطي كل زريه كل سلسله اوكي بقى كذا له انت انا عملت بوس نعطي منجزيون اوكي ايميل نعطي نايرليون تخينوا ده حاجه بريخيلات نزي هاي برليك لا دلي ابتدي لنا نزي كده قدمكم ابسي كولوم كليك جوجل بس هايد برليك بقى بس هايد رايت كليك تجيكم هايد لكم هايد كيكم زرو تدمسيسو اي تدمسسن بشد يستار مرتو حبينا يلنا هذا الزول تسمونا يدلينا بعمي تاي تشيتون كندي تشيتون ديلي نمبر من غزي او كان من تشيتون يدلينا اذا خاصه بك غير له زون هايد غير الزون ترى اخيدي اكاستن بيو كيدي ار غيرلين ماي بوس فيو you see my boss view ile okay send email stop it abzin dar alle ko nayi
أمنت أبزي نالبات أبزلاين زري وانتبهكم حدا نعمل A بلين B لني C لني D بلين E لني مالك تحب إزولي لازم كومرسون ترى أخويني نام نبور أوكي كورس تحت قبل هذا رايت كليك جري أن هايت ترى جري يارك أن هايت مليسلين هلا تيمين حكينا بسي أن هايت بريليو مليسلين هذا أبزو خير يقول أن هايت ترى جري سأجاي زي مسمات وانت مليسلين هذا أبزو خير ننتهي من عمي كندي كم تشتنا أي ترى يوم خاستمرنا هنا أوكي انتهي من شيء راح كري دليل يوم الله هو لين دليل لازم أزواجات تزقع هاي الجيرة أوكي زقع فيو أكيد أبزي كاستمر فيو لي كعماول زريوه أوكي فيو أوكي زقع كاستمر فيو لي أوكي أنا برزنتيشن كده لكم وعلى أخيبا أنا محضركم هي لون نحو عمتو مسارف زعات صور وسناتي أقوم مسكور كنت را بس أبزي لي my boss my list انت دايله show انت دايله بمولي أكثر يعني أوكي view كده my boss انت دايله boss ناتي يزري انت دايله view are in انت دايله خانه زبل قطر حتى يعني my custom list كده my customer زري وانت دايله خا customer زري وقاوي لكن بين شيء انت شيء ده يكون يعني لازم نقرأ custom view أوكي فعلا أوكي زلنا زلنا أو tables مبزحت الجزء مايكروسوفت وورد نسرح تيبل سريحنا نحن لك عادي نحن لك محبر نحن لك نحن زبرنا يوم نحن داتا نحزين حكينا أب إكسل كا حاد عينتي لابنت زيو مالوكم زي داتا زكلكم نفشل شو داتا لنمزي كوبي له كوبي ناتو أكل وقت حسب اللي بيصير بالخلص زلكم كورس مسكون قال لكم كل سرير لكم الفايل PDF زي كونس نورمال فايل راح كونفرت لكم كسرحة كلهم ولو نيد فيديو خسرت مثل كوبي نتكلم تمارن هنا يموتون بروجرس لازم نقدر خلصنا ما لمس نقدر نسجل كلهم كم سيكون أنا هنتقال يزوركم فيديو صراحة لكم يلكم بيكر بجبر لكم ثم تقال تنزلكم كاب تعميز مسكنكم كورس جد كرييت تيبل مزحت جزء مايكروسوفت وورد تيبل كنسرح كلنا ما إنسرت خيرنا تيبل نسرح أبزول أب إنسرت خيرنا نسرحه جن زيادة إكسل كان تاي تقوم له نعمل الداتا لنا علات زي زمان اختبار تقوليهم استشهاد طول نبرتنا بين هاجر نبرت كندا زمان أوكي تاي ويكا برودكت لكم كنصرحنا كوبي له سيريا له of course نابي اللي خدم لها نبحر نسرح مثلا سيريا سيريا له أبدي الشيت وسيلة نورمال كنترول بي أبدي له لنا زي كم زوجكم زلنا تاي سلا لاينز نسي حكي لازم زخيلة روز كوسكين أنت نرستخدمه رو هذا نقدر لعلي كل بروتينات أي سوري نمتى كم زي بني سلكت جرب زلزال له هو كن سلكت جرب كذا له هذا نيجي بيجي كمالتي أوكي كويس على نخاف سلكت لازم كنترول زد بس كاب سلكشن كويس على حرك لازم أبز خيره insert رو جرب اللي أنت اللي حجي حنترو راح يكون أبا بقى من حنترو أنت مرستخدمه insert رو أبز له لازم زي create أو create table in Excel. Okay. أبسطنا. لازم زي كان تشمل تقوم الدرس لزله كورس ما أستعمل رفع حتى إنساترو تنتهونه أبسطنا. لازم زيهم كل زيهم أرسلنا في مسحة لزهونه لما كنا عارفين كيف لازم merge program merge type حرس academic color equivalence color أوكي حرس هذه الكهانة حرس وقت الكورس له صحفة نتيجة نبيل لي كله تالي of course whatever you أبزغكم صحفتنا تكون كأي احتلال لكم سميهم تبيهم وادخل لكم درس بلكم أبزغكم كان عم نتاسب الداتا لنا أوكي أبزغاني كانتري نبيت شيء أنا إيرتراس مرة غير اللي لكم نسخن كون وادخل لكم كانتري أوكي أبزي product لكم product مالت لكم elements product أوكي أبزغ أبزي باي كم لكم بس هم أبزغ السير لكم أوكي يش
لازم زنت الأخيرنا وبزحت إجازة تيبل نتاعي ترمنا أوكي لازم نزل سيلكت غير الكذا اللي هو برودكت ناتي مع الإنسرت بمخاد تيبل بزرنا أوكي لأنه تيبل بس جبركو نتاعي أمثلة عبد الديزاين فورم تقولهم حد ديزاين زبل تابس توصيف من الله عند الزمير يجيب ديزاين زبل نسيب الله لازم زنت الأخيرين زيهم فون نمبر زيهم هيدر استيوم عليهم زيهم هيدر زنت الأبي فيو زي هيدر تقدر يقول لكم عن هيدر أي تقدر تقول زي أنت الأبي لا هيدر تقدر أوكي بندر مالك حبرتات في باين زي تخاصي بندر تقدر مالك أيسي حبرتات غير يعني كذا أنت ده دليل نابن توتال هذا تليو زي ما شنو توتال هذا تليو زي ما بس السما يبليكم قدر يبليكم عبي ده أنت دليلكم ناي كلتش سلسلة شيء نعمة من النبات نقول سلك غير كاتبين ناي مولهم توتال هذا نيليو ناي بمولهم توتال هذا نهلا السبب توتال تلقوا أبز مسكركو أب توتال أنت أبز خيرين نحسب ناي سوسة سبعة دوكومنت يقولنا نبيني هاجر تشيتو متاعين البروجرام كندي بخندي سو واحد استشهد هذا نتيليو سام مينيموم نابنا شو شيء حسب استميتني بالخبز جينا أنا يزوا حد بعينك فردك إن حكي أبغى من عسرت أنا عسر شو منتظر هون لو زبز هذا نتيليو زبز استشهد ماكسيموم أوكي لو توتال هذا نتيليو إن شاء الله سو سام دمر أوكي نايزها نعمل تزي سيلي زجاج أخوه زشت كوس لها أبز خيرين دمر نايزيوم كهذا بخندي كجزيين كل تقولين كأسام أبز خيرين بوحد واحد خمسين زجاج أخوه هذا نتيليها ما شاء الله لازم زي تيبلز ماشي سوبر سرعة كذا كم خير هاي هو باينو صراحة تدلي تهلو كتربي تدلي تهلو كروح إذا كنت سنيحين إيش تاريخنا أنا لو أخن قلت أنت بحسب كوينا نتذكر عاتنا كررنا نحرك بعد أوكي قال بزحات اللون حبيش أقول ترى زخيرنا ون حبرتات of course قبل تقوليهم نعم تبي ترى عليهم حبرتها ما يكون تقولي بس ولا كم تقولكم معها اللون كورس ولا بس ولا أوكي بس ولا مش كابسة لكن في زخيرنا ترى سريع كده كان زي هذا هذا زي هذا كورس ولا غيره أوكي سأزلني نفسر اوكي ده التيبل انا ريفرنس ادينو لوجيكال فانكشن سرحنا هنا داتا فاليديشن سرحنا هنا تريد ليفين فيو رينا سورت سورتين ماذا سورتين سورتين كان حنساب نابنت كنت صحيح نسنح اجل لنا ندل طيب فوق يقولون كنا نمزي text functions نابنت زائد لنا لازم يكون بعد سحبات ده كده زي انت ده سوري بيوم فورماس بس خالص بس صريح خلنا سي معود اللي تلك انا صريح الكا يعني انجليزي بس اوكي اوف كورس تلقى موجوده نحن كنا ننتهي له كل طبعا هذه كلها سحبات ترى صريح جدا سبوت صريح جدا نكار يعني اوكي اضيف بوني كارت اوكي هذه نستيقظ من بعد اكثر كباي صرحين عادي وحنساس كده لانه نكار وتنسى زلني بس أبزي كوبي له داتا بشوف كل كده رينا يسوي كنا صور في مكان مكان نسجل ما بس خير يعني نزي كنترول فيو كان تيست له ونسينا بعد نزل أبزر له إيش بو دانا أوكي إيش بو آمين إيش بو سلام إيش بو سجاي أوكي إيش بو سميت أوكي سميت سوري سميت بكذا أوكي نزيهم سي كدامي آمين يكون مثلا هم تبغى بحالات هذا كبحال أوكي
ስለዚህ organize ገርና ሆኖም ተራፈና አብለሁ ናንሰ ፎክሳት ቢብል ከላይኩም አያምን ዝሩሽና ኦኬ ስለዚህ እንታይ ናምነ ሰለክት ገረልኩለሁ ዳና قدمي امين صحافه يقبون سلامون قدمي بحبلون صحافه يقبون ስለዚህ ሶርት ግበር ላይ ከላጥ ሆይነ አብዝለ ሶርቲንግ ባስካብ ኤክስ አብዘት ፊክስድ ቫሪያብል ተለያ አሜን ባህል ቤዳ ታድል ሲ ሶርቲንግ ማለት ኦርጋናይዝ ግብሮናት የዶክመንታት አንተ በምትሰርሐን ያላ ምስት ሊስት كلهم كابيز جمهور قديمهم نعمل نمر كون كاتسرح تدانا زبحالو بزختم صوم دلي خالخ كا از جمهور بس اسكي ودي امين زبحر رايل ديل كاي تدكمني خا اي كيف كاتري دي تدا بحبلهم كاين خا بحبلهم كيف كاتري سو كل جزء سورتين تاعي سوا معناته فوت والله اوكي لذي اذا ترى لي نجي نملس لينك قال لينك انتايو نابنت ويب سايت يلو كفاون زخانات كا دوكمنت ወይ ካናት ካ ጽፈፋ ኤክሰል ዘሎ ሃይፐር ሊንክ ሰርሐ ተኾን ካይ ፓወርፖይንት ኮነ ማሃሬና ወላ በዝከረን ታሽ ሙንዲና ነና ወርዶ ኮመንት አብት እንተዳለ ኮይነና መቶ ኮመንት ናታይ አብዚ ሃፒ ዝብላለን ዌልካም ኦኬ ስለዚህ ነዚህ ሰለ ይገረል ዘለዎ ታይና ኮርስ አብ ኤክሰል ብዙ ታሽ ነው ይፈራል ፕላትፎርም نزي أنا سر كلاس تو رايت كليك أنت لينك خبره فيني بس تلفو هايبر لينك بس مسمى على لينك خبره اللي هذا نعمل www.google.com see ترى أوكي ليه زي ويلكم زي بنزله بلو غير لين هذا الحبري هذه كفر مثلا رايته أوكي أنت رابط ليه كوينين نزي ويلكم كليك تجريه نجوجل لينك غير مثله نجوجل يوصلنا رايت كليك open hyperlink ترى ليه زهايره نبي وصلني نبغى وصلنا اوكي لينك زهاله ነገር ተማፍሉቶና ብዙ حاجه داسي كونن ግን of course data ብሎኩም ይሄ ኣብ ኤክሰል ወይ ኣብ ዌብሳይት ናትኩም for more information click the link below ተዳልኩሞ ብዙ ሐሳብ ትፈልጥ ተሪኻሲ ና ዌብሳይት ናና ኸይካ ክሊክ መግበር ና ዌብሳይት ናና ወሲሉ ብዙ ኢንፎርሜሽን አለካ ናና ነገር ትደሊ ዘተውሞኩም ይሄ of course okay اوكي بحرزي داش خفرت يعني protect file and password okay على بس نقرا اكسل تمارو زبوكم of course شلاب اوكي ابزله كما يقولكم نزي protect جوجل تولو وكاني password جوجل تولو بمزح حقبه وين راه لكم ترى لهم password جوجل تولو اتشيف جوجل تولو هم قالوا انا كنا نبي تشنيوت تو بداتا فيو كان بالريفيو انت على الزبوك نزي سرح له شيت انت على ذاك اللي بروتكت دور لك ولا فاينه بس على ذاك باسورد اند كورت لندن ده باسورد ديبيو زغنا ستستحقق كلمه زمان اوكي استوعبوا ايش ثاني شغله صوت 1 2 3 4 5 6 اوكي لازم زوم سكر كنت ايضا له بروجرام تاعلني بزحات ማለት select look sales دي هذا اللي هذا اللي select unlock sales دي هذا اللي هذا اللي فورمولا كلهم روز نات كاري هذا اللي كلهم عنده دليل كجبروا على هذا يتوبر اللي فش نقول نقدر كسرح نزيهم تدا في غير لمسي كلهم زي ما بزل اوبشن ولا حنتي كسرح كم زي كجبري نزي ابزخ تكام ولا خفت بدل السر ማለት نعبنت اسو مخاني جبرنا بسيل نحد سيل كسحوا له 5 زي كجبري فورمات وكا فورمات كولومن ማለት ናይ ኮሎመን ሂበም ዘሎ ሕብሪ ክቅይር ከም ዘይክእል فورمات سيل وكا فورمات روز نعمل رو هي بيزل حبر كريت كم زي كل نجار انت دالي بخمس جواب اوكي انت ليو كسرح يبقى بعد ما يلنا لي كورس انت ربيكم فوتو يعني كان اوكي كورس ابزر ازي تربيكم افايل كيركم افايل بروتكت بوكس بلا لكم نزخ افخا نعمل كي عندنا لكم مقرات ويز باسورد يبقى كليك تراجعه كان خارج تام 3 4 5 6 7 اوكي انت ليو نزل دوكيومنتس زغونه زخفت يلن بزي كانت permission okay cancel I don't like that so شنيا نحن نستدرك سات cancel